اخباركم ايه؟ هشتغل. تمام يا باشا، صح كده؟ هشتغل. طيب كل سنه وانتم طيبين يا شباب، وارجو يعني ايه فتره العيد دي تكون فتره ريلاكس كده وخدت نفسك وحسيت ان ايه ان انت استريحت من حاجات كتير قوي على الاقل ايه استريحت من المحاضره الكهربائيه. بس استريحت ايه ان احنا نشوف بعضنا يوم الاثنين، بس احنا عايزين نعوض ايه؟ طيب يا شباب، بالنسبه للسؤال يعني الموسم يا شباب، بالنسبه للميد اكزام او امتحان الميد اللي هو الاسبوع الجاي ان شاء الله المحاضره بتاعتي داخله فيه. تمام؟ بس احنا ايه يعني المره اللي بعدين بس يعني الجاي اللي فات مش داخل ولا ايه؟ بس المحاضره يا شباب ان شاء الله داخله في الميد داخله في الميد ازاي يعني؟ بسيطه جدا. المهم اصل احنا النهارده مش هناخد حاجات كتير، النهارده هناخد حاجه بسيطه جدا صغيره 5 دقايق، وبعد كده نشرح ايه شويه مسائل كده ايه نفتكر فيهم او نفهم فيهم ايه اللي لا بس ايه اصحى كده معايا بقى عشان ايه اكيد مستوى المثال اللي هنحاول نناقشه النهارده اعلى شويه من المثال اللي ايه الاكزامبل، صح كده؟ على اساس انك بتذاكر وتحاول تراجع معاك، صح كده؟ الحاله اللي انت فيها او الحاله اللي انت بتعيشها تحاول تعيشها معاك. بس يا شباب بس طيب سيب القلم بقى وركز ال5 دقايق دول، ما حدش يجي يقول لك سمع الكلام ده، تمام؟ ايه اللي حصل معانا؟ احنا النهارده ان شاء الله هنتكلم عن حاجه اسمها الموصلات. احنا لغايه دلوقتي كل اللي فات ما قلناش فيه كلمه موصلات، وكنا بنتكلم تقريبا على ميديم اللي هو الهواء. عشان كده او الفراغ، عشان كده كل اللي بنشتغل فيه دايما نقول ايه؟ ابسلون نوت، معامل السماحيه للفراغ انسون، ونكمل زي ما احنا عايشين مع بعض. نيجي نتكلم مع بعض ايه الموصلات؟ كل اللي انا عايز اعرفه ايه خصائص او الفيتشرز بتاعت الموصلات او الكوندكتورز اللي هي زي الميتال او المواد الموصله او المعادن، وعايزين نعرف مع بعض طب لما نيجي نطبق جاوس نطبقه ازاي؟ حلو. كل اللي هنقوله مع بعض يا شباب انا بفتكر معاك ايام زمان، ايام الكوندكتورز او الموصلات او المعادن، كان يقول لك دايما المعادن عندها ايه؟ سحابه الكترونات او الالكترونات حره او عندها شحنه حره. انسى مين؟ اللي يحصل معايا يقول لي انا لما اشحن موصل يعني هحط عليه شحنه، الشحنه بتبقى موجوده بس على السطح، عمرها ما هتدخل جوه، لان هتلاقي دايما قوه جذب وقوه تناول تخليها دايما تطرد برضه ايه؟ على السطح بس. يبقى الخاصيه الاولانيه اللي يمكن كلكم عارفينها او عاوزين نعرفها او نراجعها مع بعض، ان رقم 1 ان الشحنه توجد على السطح فقط. يبقى انا اول ما اقول لك ان الموصل ده شحنته بشحنه كيو، يبقى كيو موجوده فين؟ على السطح بس. مشحون بشحنه كيو يبقى كيو على السطح فقط. على السطح فقط. حلو قوي. ايه بقى معنى الكلام الجميل ده بقى؟ الكلمه دي بتؤدي لحاجتين. شوف الكلمه دي بقى اللي هي معروفه سهله بسيطه قوي، ان الشحنه موجوده على السطح بس، معناها حاجتين على طول لازم تكون فاكرهم. ايه؟ رقم 1 ايوه ان ايه؟ لا توجد شحنه حجميه. ما انت بتقول لي على السطح بس، يبقى اكيد جوه مفيش شحنه. حد عنده اعتراض؟ تبقى انت بتخرف كده وبتجيب دوره في المساله من بابها او الشغل بتاعك من بابه. لو قال لك شحنه او موصل او كره معادليه مشحونه بشحنه كيو، وانت بقى عايز ايه؟ تحس انك بتحل مساله كبيره، فبتجيب الروت وتقعد تعيش حياتك، الكلام ده كله ايه؟ انت كده خرفت ايه؟ بعيد. خلاص كده؟ حد عنده اعتراض؟ اللي بعده واحد يقول لي ده في حاجه مهمه جايه. ايه يا راجل تاني؟ ايه؟ يا شباب ايه تاني؟ الكلمه دي تعني ايه تاني؟ المجال جوه بالظبط كده. يبقى المجال داخل اي موصل بيساوي زيرو. واحد يقول طب ما بسيطه جدا، ليه؟ اصلا لو خدت سطح جوز جوه مش هلاقي الشحنات جوه، صح ولا لا؟ فيبقى المجال اللي جوه جاي من ايه؟ بزيرو. حد عنده اعتراض؟ خلصت خلاص. دي قصه الجزء الاولاني. الجزء الاولاني بنتكلم لو عندي سطح معدني مقفول، كوره، اسطوانه، حاجه ملعبكه، حاجه باي حاجه، شحنته بشحنه، هو يقول كده بس. او انا كفايه قوي اقول لك المعلومه دي ان انا عندي شحنه او سطح معدني او موصل او كوره معدنيه مشحونه بكيو، على طول تعرف ايه؟ رقم 1 الشحنه كيو دي على السيرفس بس، يعني مفيش شحنه حجميه، يعني مفيش مجال جوه. حد عنده اعتراض؟ تمام؟ حتى لو كانت مصمطه او مجوفه. خلينا بقى مصمطه، احنا بنتكلم مصمطه دلوقتي، مجوفه هنشوفها دلوقتي تعيش حياتنا مع بعض. ده كده يا شباب بالنسبه للصولد المصمطه المليانه على عينك. طيب حد عنده مشكله؟ طب ما هي الكهرباء حلوه لغايه الايه؟ لغايه دلوقتي. المهم طيب لو كان جسم
موصل اجود. يعني ايه يا ريس؟ يعني بمنتهى البساطه عندي كده ادي اللي بنتكلم عليه ده موصل. لا سيب القلم عشان نفهم. حلو. ايه اللي حصل؟ احنا لازم الكلام ده يكون موجود. موصل يبقى الشحنه على السطح بس، مفيش شحنه جوه ومفيش مجال جوه. جميل. افرض الموصل ده كان جواه شحنه كيو، نعمل ايه بقى؟ ركز معايا، مبلاش حاجه خالص، انا لسه بعرض الايه؟ حد عنده مشكله في الكلام ده؟ تمام. الكلام ده كمان كلام جميل جدا ومش هيبقى مشكله معانا لو الدنيا مصمطه وما فيهاش اي شحنات من جوه، تمام خلص. انا بسالك على الحاله الثانيه، ان يكون جسم موصل اجمل، يعني في هواء في النص، يعني عباره عن ايه؟ حته معدنيه طاره كده، يبقى ممكن يبقى في شحنه في النص. حلو. طب لو شحنه في النص يبقى عندي مشكله. ايه يا ريس؟ المشكله الباشمهندسين ممكن تتخيلها معايا يقول لك ايه؟ على فكره انا لو كده مشيت وعملت سطح جوز كده او سطح كده مش فيه شحنات جوه ولا لا؟ يبقى هيطلع المجال مش بصفر، صح ولا لا؟ يبقى الكلام ده غلط او الكلام ده غلط، صح؟ الكلام ده على طول صح، يبقى انا في حاجه لسه مش واخد بالي منها. ماشي يا شباب؟ عرفنا ايه المشكله؟ يبقى واضح ان المساله مش هينفع اشتغل عليها كده، في حته لسه ما ركزتش فيها او ما خدتش بالي منها. عايزين ناخد بالنا منها بقى. ايه بقى يا ريس؟ مصحصح معايا وبالراحه قوي، انت مقتنع ان الموصلات دايما الشحنات فيها حره؟ يعني ايه حره؟ يعني ممكن تتحرك بسهوله او مش مربوطه قوي بالنواه او بالنيوكليس. حد عنده مشكله؟ حد يقول لي انا فاكر الكلام ده، عشان كده لما بنمشي تيار او كرنت في سلك دايما بيبقى سلك معدني، عشان اول ما احط عليه فولت يروح الايه؟ الالكترونز اللي هي الحره تقدر تتحرك بسرعه، صح ولا لا؟ حد عنده اعتراض؟ عندي شحنات حره. طيب السطح المسيل القلم احنا بنفهم الحته دي بس مش عايز اكتر من كده. السطح المعدني عنده شحنات حره، هو مش السطح المعدني ده اصلا لو ما شحنتوش يبقى متعادل ولا لا؟ جميل. يعني عنده شحنه حره وشحنه سالبه، مظبوط كده ولا لا؟ مظبوط؟ حلو. الشحنه الموجبه دي تعمل ايه في الشحنه السالبه؟ مش تشدها ناحيتها ولا لا؟ تمام. وتعمل ايه في البوزيتيف؟ مش تزقها عكسها ولا لا؟ تمام. يعني ايه يا ريس؟ يعني بالراحه كده معايا الاقي الشحنه السالبه بتتحرك كده والشحنه الموجبه بتتحرك كده. يعني ايه؟ يعني هلاقي ان الشحنه البوزيتيف راحت لبره كده والشحنه النيجاتيف راحت لجوه كده. طب ما تكتب لنا الكلام ده كله عشان احنا بنبتدي ايه؟ نسمع. يحصل تراكم لشحنه عكس اشاره الشحنه الداخليه على يا ريس؟ على السطح الداخلي للمعدن او للموصل، ويحصل ايه؟ تراكم او accumulation لشحنه نفس اشاره الشحنه الداخليه على السطح الخارجي للموصل. تمام يا ريس؟ ما عملتش حاجه خالص. اقول الكلام الاول؟ ما تيجي نقوله من الاول، اصل مش هياخد دقيقه. اللي حصل معايا انا قلت لك ان انا حطيت شحنه موجبه، كانت المساله بتاعتي او الشغل بتاعي او اللي انا لقيته قدامي، لقيت في سطح معدني لونه ازرق اهو، جواه شحنه بوينت تشارج سلك اي قصه. ايه اللي حصل معايا؟ انا بقول لك الموصل ده شحنات حره، يعني ممكن تجري معايا. عندي شحنه موجبه وشحنه سالبه لانه في الاول متعادل. حد عنده مشكله؟ جميل. الشحنه الحمراء دي تعمل ايه؟ هتاتراكت او تجذب الشحنه اللي عكسها، يعني السالب يروح رايح لجوه. وتعمل ايه في البوزيتيف؟ نفس الاشاره يبقى تزقها لبره. حد عنده مشكله؟ جميل جدا. خلاص خلصنا خلاص. يعني انا كل اللي عايز اقول لك بس قبل ما تحط ايدك في مساله زي كده تروح قايل على طول كالتالي. ايه يا نجم؟ ادي الشحنه كيو كده، قلت لي يحصل على السطح الداخلي شحنه عكسها بالظبط ماينس كيو، ويحصل على السطح الخارجي زيها بالظبط كيو. بس يبقى انا كل اللي هعمله هزود ايه؟ اول خطوه اعاده توزيع الشحنات. بس هو ده اللي انا عايز اعمله قبل ما ابتدي اشتغل في الايه؟ في المساله بتاعتي. طب هل يا ترى لو جيت احسب المجال الكهربي جوه السطح المعدني هلاقيه بصفر ولا لا؟ نحسبه مع بعض. ايه اللي حصل معايا؟ لو انت عايز تجيب المجال الكهربي عند النقطه جوه السطح المعدني ده موصل، عايز اجيب السطح المعدني اللي جوه،
مش انت لو جمعت الشحنات اللي جوه هتبقى كيو ماينس كيو طلع لي بصفر ولا لا؟ بس يبقى ده ماشي صح. تمام؟ حد عنده اعتراض؟ يبقى انا كده ايه؟ ملخص الكلام اللي انا خلصت بيه المحاضره او الجزء اللي انا عايز نظري في المحاضره كالتالي ان انا عندي موصلات. الموصلات اتفقنا مع بعض فيها 3 حاجات ما ننساهمش. رقم 1 الشحنه على السطح بس على السيرفيس اللي بره، يعني مفيش شحنه حجميه في الموصل، لو عملت شحنه حجميه يبقى انت بتخرب خالص. رقم 2 المجال الكهربي اللي جوه اي موصل بصفر. لما بتكون الدنيا مصمطه او صلت كده ما بيبقاش في مشاكل بتخلص. طب لو الدنيا عندي عباره عن مجوفه، لا بزود ايه يا شباب؟ بزود شحنه زياده. مش عايز تدور على حاجه؟ بتدور يعني؟ بتتكلم. لا عادي. المهم نكمل مع بعض. اللي حصل معايا ايه؟ لو عندي السطح او موصل اجوف او مجوف يعني في شحنه جواه، يبقى هزود خطوه قبل ما اشتغل. ايه الخطوه اللي هزودها؟ اعاده توزيع الشحنات. ريديستريبيوشن اوف ذا تشارجز. ازاي يا معلم؟ بالراحه كده معايا عشان عمرك ما تنساها، خليك فاكر احنا عملناها ازاي. الشحنه دي موجبه تعمل ايه؟ تشد السالب ناحيتها او عكس اشارتها ناحيتها وتزق البوزيتيف اللي زي اشارتها الناحيه الثانيه. حد عنده اعتراض في كده؟ بس خلاص يبقى هتحط ماينس كيو وبلس كيو وتخش بقلب جامد على الايه؟ على السالب. خلاص؟ مبسوطين؟ تمام جدا. حتى مش مبسوطين هنعمل ايه؟ هو ده اللي علينا يعني. تمام؟ ايه ده ان شاء الله؟ حبيبي المهم طيب يا شباب ناخد مسألة بسرعة كده ونبتدي نشتغل فيها. منها بقى نفكر تيجي تتجوز. اي حاجه في الدنيا في الاول خالص دي عليها شحنات ايه؟ نيوترال، يعني عندها 5 كيو وماينس 5 كيو، صح ولا لا؟ ايه اللي حصل في الموصل لما حطيت شحنه جواه؟ فصلتهم مع بعض. انما هم في الاول كانوا ايه؟ كانوا المفروض نيوترال متعادلين، صح؟ الكيو اللي جوه عملت فيهم ايه؟ زي ما بقول عملت اعاده توزيع الشحنات، ما حطيتش شحنه، لا فصلتهم عن بعض. شدت كده وشدت. كل ما جوه الشحنه تبقى كبيره كل ما تفصل عدد اكبر. بس خلاص كده؟ يلا نكمل. اللي حصل معايا عشان نطبق الكلام ده كل الكلام ده في دماغك بس. اللي حصل معايا ان انا عندي قشره كرويه موصله. قبل ما اتكلم كده هحط تحت الموصله كلام كبير قوي بقى. يبقى موصله. وقال لي ايه؟ النص قطر الداخلي بتاعها R1 والاوتر ريديوس بتاعها والنص قطر الخارجي بتاعها R2. جميل. بيقول لي حطيت شحنه في النص بوينت تشارج او شحنه نقطيه قيمتها Q1. بيقول لك عيش بقى حياتك واحسب لي اي عند كل نقطه. جميل. نبتدي بقى واحده واحده قبل ما نبتدي نشتغل. اول حاجه قشره كرويه موصله مشحونه بشحنه Q2. يبقى هنحط Q2 قشره مشحونه، حاجه موصله مشحونه بشحنه Q. هنعمل ايه؟ ادي الكلمه، الشحنه موجوده على السطح الخارجي بس. يبقى قبل ما ابتدي المساله وقبل ما تكتب يبقى انا هعمل ايه؟ كلمه Q2 دي اللي انت حاططها لي اهي. اروح حاططها لك الاول بره خالص. Q2. حد عنده مشكله في كده؟ سيب القلم عشان ما تحسش بعد ما تسرح كده دقيقتين تلاقي فيه حاجات كتير اترسمت. تمام؟ نيجي نتكلم مع بعض. ايه ده بقى يا ريس؟ ده عباره عن سطح موصل جواه شحنه Q1. Q1 تعمل ايه؟ تشد النيجاتيف او عكسها ناحيتها. يبقى ماينس Q1 هنا اهو وبوزيتيف Q1. تمام كده؟ حد عنده مشكله؟ يبقى كده يا شباب انا كده ظبطت الدنيا خالص. Q2 الشحنه الاصليه اللي انا شحنت بيها الموصل
على السطح الخارجي. الشحنه كيو اللي جوه عملت ايه؟ عملت فصل للشحنات او ريديستريبيوشن اوف ذا تشارج، شدت عكس اشارتها ناحيتها وزقت او بعدت اللي ايه ذا سيم ساين تشارج عكسها الناحيه الثانيه. يبقى كده يا ريس اللي حصل؟ يبقى كده كأن الموصل السطح الداخلي عليه ماينس كيو 1 والسطح الخارجي عليه ايه؟ كيو 2 وكيو 1. مظبوط كده؟ تمام. انا كده خلصت الايه؟ الجديد بتاع النهارده. ما تيجي من المساله دي بقى نراجع هو المجال الكهربي كنا بنجيبه ازاي؟ باستخدام جاوس. عندي كام نقطه او عندي كام منطقه؟ 3. جوه خالص، جوه سطح الموصل، بره خالص. جميل؟ بفتكر معاك وما بنحفظش حاجه. اول حاجه بنتكلم رقم 1 يا شباب. لما يكون الار اصغر من ار1 ايه اللي حصل معايا؟ اللي حصل معايا بعمل سطح جاوس او جاوس سيرفيس كده اللي هو حاجه تخيليه وبشتغل على جاوس سيرفيس اللي انا رسمته. يبقى ايه اللي حصل؟ انتجريشن او تكامل اي. يا ريت بقى الله يكرمك ايه الحاجات اللي قلنا عليها قبل كده ما تنساهاش. سيجما كيو انسايد على ابسلون على التكامل اللي عليها دايره دي مهمه. الحدود البسيطه اللي الناس بتركز عليها مالهاش لازمه دي اللي هي الاتجاهات دي هناخد بالنا منها. وفي دوت برودكت النقطه دي مهمه بالنسبه لنا الحقيقه، فالحاجات دي ما تنساهاش. ماشي؟ تمام. ادي ايه دوت ايه؟ الكلام ده انت درسته معايا في المحاضره اللي فاتت واكيد ذاكرتها ما شاء الله. يبقى ايه في مساحه سطح جاوس اللي هو 4 باي ار سكوير. وادي المعلومه اللي هعيد عليها 100 مره. ال 4 باي ار سكوير دي يا شباب مساحه سطح جاوس، هنسميه جاوس سيرفيس او سطح جاوس اللي هنشتغل بيه على طول. هنا الكره الحمراء جاوس سيرفيس فيها شارج واحده بس اللي هي كيو 1 يطلع ايكوال كيو 1 اوفر ابسلون. يطلع لي ان المجال الكهربي جوه هنا بتساوي كيو 1 اوفر 4 باي ابسلون نوت ار سكوير. وانت عمرك اكيد ما هتنسى الاتجاه اللي هو الار هات او اتجاه اوصاف الأرض. المجال الكهربي في الريجن الثاني المفروض يطلع بكام يا شباب؟ زيرو. ممكن تكتبه على طول بيطلع بزيرو، بس انا الحقيقه ببقى عايز ايه؟ عايز اتاكد ان انا ماشي صح. تتاكد انت ماشي صح ازاي؟ انا همسح ده. ايه؟ ماشي يا شباب؟ منطقه رقم 2 يا شباب ار جريتر ذان ار1 لسه ار2 بن. هتعمل ايه؟ نفس الطريقه بالظبط. هنعمل سطح جاوس هنا هو. هتلاقي فيه شحنات قد ايه؟ هيطلع معايا انتجريشن اوف اي ضد اي ايكوال سيجما كيو انسايد اوفر ابسلون نوت. يعني كيو 1 ماينس كيو 1 على ابسلون نوت طلع بصفر. اي طلع بزيرو. يبقى الكلام ده منطقي واصلا عشان انا ايه؟ داخل الموصل. طيب اكيد يا شباب يعني لو طلع الاي هنا انا بقى نفسي بقى اعمل الخطوه دي رغم ان انا منطقي لازم تطلع بصفر، بس انا بتاكد ان انا ماشي صح. عشان لو طلع الاي هنا مش بصفر يبقى معناه ايه؟ ان حاجه من الاثنين، عملت توزيع يا نسيت شحنه في السكه يا عملت توزيع الشحنات او ما عملتش اصلا توزيع للشحنات او اعاده توزيع الشحنات. فالخطوه دي بتاكد ان انا ايه؟ ان الدنيا ماشيه صح، الدنيا ماشيه لوجيك، ان المجال الكهربي جوه بيساوي كام؟ صفر. جميل. اخر خطوه خالص يا شباب ان انا عايز اجيب المجال الكهربي بره خالص. هتعمل جاوس سيرفيس بره. يطلع معاك ايه؟ لما تكون ار جريتر ذان ار 2 يبقى انتجريشن اوف اي ضد اي بيساوي مجموع الشحنات اللي جوه على ابسلون. بالراحه بقى واجمع، ومش مش هنعيب عليك لما تحط ماينس كيو وكيو، ما فيهاش مشكله. انا لما اجي جوه الكره الكبيره في كام شحنه؟ عيش بقى حالك. في كيو وماينس كيو وبلس كيو وكيو 2 صح ولا لا؟ اكتبهم كلهم. يبقى كيو 1 ماينس كيو 1 بلس كيو 1 بلس كيو 2. دي كنسلت مع دي يطلع في الاخر ان اي ايكوالز كيو 1 بلس كيو 2 على 4 باي ابسلون ار سكوير. الدايركشن بتاعك ايه؟ اب. بس كده معلش. اول ما تبدا بقى كده نقول ايه؟
المره اللي فاتت عملنا 6 صح؟ عملنا 6 اكزامبلز يا شباب؟ برافو عليك، ده 7 وده 8. يلا يا شباب عايزين تيجي مع بعض تاني نشوف بقى ايه رايكم في الحاجات اللي هتشتغل فيها. بيقول لي انا عندي مثال ظريف جدا، بيقول لي انا عندي ايه؟ عندي حاجتين. حلو. عندي كوره سطح كوره، يعني ايه؟ حته قشره رفيعه كده مشحونه بشحنه سطحيه سيجما 2 كولوم بر متر سكوير. حلو. وعندي في سطح لا نهائي موجود تحتيها بشويه بمسافه ال ولا تي، قيمه الشحنه المشحون بيها سيجما 1 كولوم بر متر سكوير. حد عنده مشكله؟ كده مساله خلصت. مطلوب ايه؟ مطلوب شويه حاجات. رقم واحد عايز يجيب المجال الكهربي عند مين؟ عند نقطه A وB وC وD. جميل. وبعد كده بيقول لي يا ريت تقول لي فين النقط او الاماكن اللي عندها المجال الكهربي بزيرو. طيب نبتدي يا شباب. حد عنده مشكله؟ ندخل. طيب المجال الكهربي عند نقطه A بكام؟ ايه يا شباب؟ مش انتوا بتبتدي؟ مين هيبتدي؟ انا يعني ولا ايه؟ يا شباب. سيجما 1 على 2 ابسلون. حد عنده راي تاني؟ ها؟ المجال الكهربي انا ببتدي اول نقطه ايه اللي موجوده جوه الكوره، صح ولا لا؟ المجال الكهربي عندها ايه؟ وعند الباشمهندس اللي ورا قال سيجما 1 على 2 ابسلون. تمام؟ حد ليه راي تاني؟ كله موافق؟ هي حتى موصله مش موصله مش فارقه، ليه؟ لانه قال لي سطح مشحون من بره بسيجما 1 بس. فما تفرقش معايا، انا عارف الحاجات دي مهمه قوي بالنسبه لكم بس هي مش كده. بس هي مش موصله. تمام؟ نعمل ايه بقى؟ نكمل المجال جوه ايه؟ المجال عندي نقطه ايه؟ نعمل ايه؟ طيب سمعت راي تاني بيقول بزيرو. تمام؟ بزيرو ليه؟ الباشمهندس بيقول لو احنا خدنا سطح جوز جوه نقطه ايه بالمنظر ده كده وشوفنا الشحنات اللي جوه هنلاقيها بصفر. صح؟ صح ولا غلط؟ لو انا عملنا سطح جوز مش هيطلع كده؟ والمجال الكهربي جوه بكام؟ زيرو. ها؟ ماشي قول يا ريس. نعمل اسطوانه كبيره قوي. وبعدين يطلع بكام؟ الراجل دول بره الكوره هنعمل برضه اسطوانه. يعني نقطه بي وسي ودي نعمل اسطوانات. هي نفس النتيجه، يعني ايه وبي وسي ودي زي بعضيهم. في ايه وبي وسي ودي؟ وبعدين؟ تمام صح. لا زيرو. هنحسب كل المجال الناتج من السطح الاول لوحده والمجال الناتج من كل شغل. طيب يا شباب
لا انا عندي احساس كده ان في ناس لسه بتحاول تفتح جوز معايا دلوقتي، فنفتحه مع بعض بالراحه. اول غلطه يا شباب، اول غلطه، انا ما ينفعش اطبق جوز على المساله كلها على بعضها. ده تخريف. ليه؟ لان بمنتهى البساطه المساله على بعضها كده مش متماثله. حد شايف فيها تماثل؟ جميل، يبقى ما ينفعش نطبق فيها المساله على جوز. كونك تطبق جوز تروح واخد سطح جوز سيرفس كده وتقول لي الشرح بيساوي جوه بزيرو، لا يعني غلط، طبعا غلط خالص. ما ينفعش ده. انما ممكن نعمل ايه بقى؟ انا بحب جوز، طب نفسي بس ايه اشتغل بجوز. نعمل ايه يا شباب؟ اسهل حاجه، عندك كام حاجه بتعمل مجال كهربي؟ عندي 2. اجيب المجال الكهربي اللي جاي من الاولاني لوحده ومن الثاني لايه؟ لوحده. اتفهمت يا شباب؟ يبقى قبل ما ابتدي اتكلم اول السنه من اول السمستر انا بقول لك في حاجه اسمها سوبر بوزيشن او مبدا اضافه المجال الكهربي، او بمعنى اصح المجال الكهربي اللي عند اي نقطه من هنا عباره عن ايه؟ الكوره بتعمل مجال والسطح بتعمل مجال. يبقى المجال هنا عباره عن ايه؟ مجموع الاتجاهي بتاعها. حد عنده مشكله في الكلام اللي بقول عليه؟ انا لسه ما ابتديتش مسائل خالص. بقول دلوقتي معاك ان انا عندي حاجتين بيعملوا مجال. هجيب المجال الكهربي اللي جاي من السورس الاولاني واجيب المجال الكهربي اللي جاي من السورس الثاني. ولما اجيب ده وده اعمل ايه؟ اجمعهم على بعض. مين عنده اعتراض في اللي بيقول عليه؟ تمام؟ حد عنده مشكله؟ يبقى انا كده قبل ما ابص على المساله خالص وقبل ما افكر فيها هنفكر بالراحه كده مع بعض. ايه يا ريس؟ انا اقدر اتاكد انا وانت مع بعض الكلام اللي هقوله ده ما حدش هيتضايق منه. بيقول لي المجال الكهربي عند نقطه ايه بيساوي المجال الكهربي اللي عند نقطه ايه اللي جاي من السفير او من الطول بلس المجال الكهربي اللي عند نقطه ايه اللي جاي من البلين. مين عنده مشكله في الكلام اللي بتاعي ده؟ الكلام ده حتى لو مش مذاكر حاجه ما يفرقش معاك في حاجه خالص. صح؟ مظبوط يا شباب؟ تمام؟ يبقى كأن ايه الخطوه اللي جايه؟ الستيب اللي بعديها ايه؟ ان انا اجيب ده واجيب ده واجمعهم على بعض. صح؟ مظبوط يا شباب؟ حد عنده مشكله؟ جميل. نيجي نتكلم على ايه؟ على جو السيرفس يا شباب. او مش جو السيرفس. البلين، قلت لك البلين ده ممكن تجيب المجال بتاعته من غير ايه؟ ما تثبت اي حاجه او من غير ما تبتدي المساله من الاول. السطح ده سطح بوزيتيف موجب مشحون موجب، يبقى المجال الكهربي ايه؟ خارج منه. يبقى الاي بتاعت البلين خارجه لفوق بالمنظر ده كده سيجما 1 اوفر 2 ابسلون نوت، وخارجه لتحت كده سيجما 1 اوفر 2 ابسلون نوت. مظبوط كده يا شباب ولا لا؟ حد عنده اعتراض؟ انا ما بداتش المساله غير بايه؟ افكرك ان رقم واحد ان انا لما يكون عندي اكتر من مصدر او اكتر من حاجه بتعمل مجال، اجيب المجال الناتج من الاولانيه ومن الثانيه ونعمل لهم سميشن. انا ابتديت اشتغل. طب الكوره، طب ما ناخد الكوره على بعض كده على جنب ونفتكرها. انا فاكر معاك يا ريس لما يكون سطح كروي كده ومشحون بره بسيجما 2، يبقى انا لو عايز اجيب المجال الكهربي جوه الكوره، مش كده يا شباب؟ جوه الكوره ار اصغر من ار كابيتال، مش تكامل اي ضد اي بيساوي زيرو ولا لا؟ صح؟ هل يا ترى اهو عملت ايه؟ مفيش شحنات جوه، يبقى ده الاي بتاعي بيساوي زيرو، يبقى الاي بتاع السفير جوه بزيرو. ماشي يا شباب؟ اللي مركز يركز في اللي بعديه. لو الار اكبر من ار كابيتال، الاي بكام يا شباب؟ بالراحه خالص. هنعمل سطح جوز بالمنظر ده كده. سطح جوز ده الريديوس بتاعه ار سمول. جميل؟ يطلع معايا التكامل اي دوت دي اي ايكوال مجموع الشحنه اللي جوه على ابسلون نوت. حد يعرف يكتبها؟ يكتبها ازاي بقى؟ اي جوه سطح جو اي بمساحه سطح جو السيرفيس اريا باي ار سمول سكوير. سطح جوز الاحمر ده في شحنه قد ايه يا شباب؟ مش الشحنه اللي على السطح الاسود الاصلي ولا لا؟ طيب ما ادهانيش جاهزه احسبها، مديهاني الشحنه سطحيه، مش نضربها بالمساحه ولا لا؟ هذه المساحه المشحونه، صح ولا لا؟ عشان ما نلخبطش. تمام؟ تمام ما شاء الله. يطلع الكلام ده عباره عن ايه؟ سيجما 2 مضروبه 4 باي ار كابيتال سكوير. وعشان ما تنساش لما تروح الكلام ده مين؟ المساحه المشحونه. سيجما في المساحه المشحونه، مش هضرب اي مساحه. خليك فاهم كل حاجه معناها ايه عشان ما تلخبطش الدنيا. خلصت؟ خلصت. ازاي يا ريس؟ ايوه ركز معايا. ال4 باي دي مع ال4 باي اللي هناك
يطلع معايا من الاي بتاعت السفير مركز اهي سيجما 2 ار سكوير على ابسلون نوت ار سكوير. بس ادي الاي جوه وادي الاي بره. خلصت انا مجرد بس بقى ايه هجمع. انت عملت ايه؟ اللي حصل معايا جبت المجال اللي جاي من الايه؟ من البلين لوحده. ده موجب يبقى المجال خارج لفوق وخارج لتحت. خلص. ده جبت المجال من البلين لوحده. السفير مسكتها لوحديها. انا بعمل سوبر بوزيشن كل واحده لوحديها. ادي كوره جوه الكوره مفيش شحنات يبقى المجال جوه الكوره بصفر. اللي جاي من الكوره بس. بره الكوره عملت سطح جوز بره الكوره. تكامل اي دوت بي اي بيساوي الشحنه اللي جواها على ابسلون اي دوت بي اي تي في مساحه جو السيرفيس اللي انا رسمته اللي نص قطره ار سمول يبقى 4 باي ار سمول سكوير. الشحنه اللي جواها هي الشحنه بتاعت الكره السوداء المشحونه يبقى سيجما بتاعتها في سطحها بس. سيجما قول يا نجم. الارم الثانيه بتاعت الارم الثانيه ماشي هنخليها في الاخر. طيب مش نعمل ايه بعد كده؟ هنمسك كل نقطه هنشوف المجال اللي جاي من ده بكام واللي جاي من ده بكام ونجمعهم مع بعض. حد عنده اعتراض؟ جميل. اصحى بقى معايا يا شباب. اول حاجه يا شباب عن نقطه ايه؟ نقطه ايه فين؟ ركز معايا. هو قايل لي كده يا ريس ان ايه؟ ان ده اكس وده واي. متجه كارتيسيان بتوع الاكس والواي. عند نقطه ايه يا ريس؟ مش انا جوه الكوره. لا سيب القلم هنكتب 4 سطور دلوقتي. في الاخر نكتبهم بقى. عند نقطه ايه؟ مش انا جوه الكوره ولا لا؟ يبقى المجال بتاع الكرة بكام؟ بزيرو، صح ولا لا؟ جميل. يبقى دي أول حاجة. المجال بتاع ده بزيرو. طيب وبتاع البلين بكام يا ريس؟ البلين قيمته كذا. أنا في النقطة في النص الحلو اللي فوق يبقى المجال بتاعي فين؟ اتجاه واي، صح؟ مظبوط يا شباب؟ تمام خلص. يبقى ده هيطلع كام؟ ده هيبقى عبارة عن سيجما 1 على 2 ابسلون نوت اتجاهه جي. ادي خلص. شفت السهل، شفت الحلاوه. خلص. ادي كده نقطه ايه؟ اللي في واحد منكم اصلا جاوبها. يعني انا كل ده بنفصل يا باشمهندس اللي ورا اللي هيروح بالسلامه ان شاء الله النهارده هجيبها بالسلامه. بس هو ادي اي بيساوي سيجما 1 على 2 ابسلون نوت جي. يلا. نقطه بي يا شباب مركز معايا مصحصح. ادي نقطه بي اهي بره. يبقى المجال الكهربي اللي جاي من الكوره ليه قيمه، صح ولا لا؟ الشحنه بتاعت الكوره موجبه. مش يبقى المجال اللي جاي من الكوره ده البوزيتيف مش هيطلع لي مجال خارج لفوق كده ولا لا؟ مظبوط يا شباب؟ مجال الكوره موجبه يبقى المجال خارج دايما منها. خارج عند نقطه فين؟ لفوق كده، صح ولا لا؟ مش يبقى المجال اللي جاي من الكوره واللي جاي من البلين مع بعضهم ان ذا سيم دايركشن ولا لا؟ في نفس الاتجاه ولا لا؟ جميل. اكتب الكلمتين دول يلا نكتبهم مع بعض. الاي عند نقطة بي بتساوي الاي بتاعت نقطة بي اللي جاية من السفير بلس الاي بتاعت نقطة بي اللي جاية من البلين. ما اظنيش حد عنده مشكلة. جميل. هنعوض تاني مع بعض يا شباب. انا نقطة بي اللي بره السفير، حلو. يبقى اعوض بالمجال الكهربي اللي بره السفير. بكام؟ سيب القلم. سيجما 2 ار سكوير على ابسلون نوت ار سكوير بتاعت البي جي بلس الاي اللي جاي من البلين. انا في النص اللي فوق يبقى سيجما على 2 ابسلون نوت برضه جي. مين عنده مشكله في الكلام ده؟ انت دلوقتي بره الكوره جبت الروت بتاع بره الكوره وانا في النص اللي فوق جبت الاي بتاعت البلين في النص اللي فوق وجمعتهم على بعض بس جمع اتجاهي طبعا. مظبوط يا شباب؟ حلو. تمام. الار بتاع البي بكام؟ اهو مع بعض. فين ار بي؟ اهي بعد الار بي عن السنتر ب 2 ار. مش هو هنا في المساله كده ولا لا؟ مظبوط يا شباب؟ تمام؟ تمام مظبوط. المهم نكمل مع بعض. يبقى الار بي بكام؟ ب 2 ار. بس نكمل الحكايه. هو ايه اللي بيلعب معايا؟ مره واحده بصفر وواحده بقيمه، مره الاثنين مع بعضين. طب ما نشوف السي بقى اخبارها ايه؟ مركز يا ريس. المجال الكهربي اللي جاي من الكوره عند سي
الكره دي بوزيتيف ويسيب القلم ما تكتبش لسه ما مسحناش حاجه. الكره دي بوزيتيف، مش يبقى المجال الكهربي اللي جاي منها عند نقطه سي خارج بالمنظر كده عند نقطه سي ولا لا؟ مظبوط كده ولا يا شباب؟ صح؟ يبقى كل اللي هنكتبه مع بعض بسرعه بقى معايا ان اي عند بوينت سي بتساوي برضه اي سي اللي جايه من السفير بلس اي سي اللي جايه من البلين او من المستوى. الاولانيه انا خارج الكوره فبالتالي باخد المجال بتاع بره الكوره الاتجاه اللي قيمته اهي، يبقى سيجما 2 ار سكوير على ابسلون نوت بعد سي على ار سي سكوير بلس سي موجوده في النص اللي فوق فبالتالي المجال بتاع ده لفوق اتجاهه كده، يبقى سيجما 1 على 2 ابسلون نوت. كده تخليل لسه نكتب اتجاه المجال اللي جاي من البلين الدايركشن بتاعه لفوق يبقى جي. جميل. المجال اللي جاي من الكوره عند نقطه سي، اصل اللي جاي من الكوره اخباره ايه؟ مره يبقى طالع كده يمين يبقى اتجاهه كده، عند نقطه سي فين؟ اتجاهه يمين في اتجاه الاكس، صح ولا لا؟ يبقى في اتجاه اه. طبعا انت لما تكتب السطرين جنب بعضهم هيطلع سطر واحد. تمام يا شباب؟ نكمل مع بعض. عند نقطه دي ايه اللي حصل عند نقطه دي؟ نفس الحكايه بالظبط، ده ركز معايا. عند نقطه دي الكوره بتاعت البوزيتيف تشارج يبقى المجال الكهربي خارج منها. عند نقطه دي يبقى خارج كده فين؟ في الدايركشن ده كده. صح ولا لا؟ مظبوط كده؟ هنعمل ايه؟ حليت صح ولا غلط؟ حد عنده مشكله؟ جميل. يعني ايه يا شباب؟ لو ده سميناه اي بتاع الدي اللي جايه من السفير هنحلله يمين كده وشمال لفوق. صح؟ انتوا اللي قلتوا هنعمل له ريزوليوشن او تحليل. يبقى هنا يا شباب هيحصل معانا ايه؟ ادي الزاويه سيتا، يبقى هنا كوساين سيتا وهنا ساين سيتا. الدهشه اللي عندكم هي حاجه ظريفه يعني ولا حاجه مش مفهومه؟ مجال كهربي مايل هنعمل فيه ايه؟ هنعمل له ريزوليوشن. هكتبه ايه مايل؟ مش هنكتبه مايل. لما كان في الاي كتبت اي، جي جي لو مايل زي ما انت قلت هنحلله كوساين وساين. اكتب تاني يا شباب. المجال الكهربي على نقطه دي هيتجاب من القيمه اي بتاع النقطه دي على السفير اللي جايه من السفير بلس اي بتاع الدي اللي جايه من البلين. ايه اللي يصل ركز بقى. كويس؟ ايه بتاع دي يا شباب اللي جايه من السفير؟ هتعمل ايه بالراحه بقى كده وركز معايا الله يكرمك. ايه بتاع دي السفير هضربها في كوساين وساين من الاول على طول. يعني انا بره الكوره ركز عشان ما تبصش مني. سيجما 2 ار سكوير على ابسلون نوت ار دي سكوير. على طول بقى كوساين سيتا في اتجاه الار بلس ساين سيتا في اتجاه الجي. ادي كده اصعب حاجه. الاي بتاعت البلين النقطه دي ما زالت في النقطه اللي فوق، يبقى المجال الكهربي بتاع البلين فين؟ في الجي. يبقى سيجما 2 على 2 ابسلون نوت سيجما 1 مين 1 بس يا شباب او يعني مفيش حاله غير كده. يعني حاجه من اثنين، واحده زيرو والثانيه موجوده، يا الاثنين مع بعضهم في اتجاه، يا واحده بالاي يا واحده بالجي، يا اصعب حاجه بتاعت دي اللي يطلع ايه؟ واحده مايله نحللها في كوساين وساين. قول يا نجم. بالظبط. انا بقول لك اولا صح؟ تمام يا شباب. حد عنده مشكله؟ جميل. السؤال اللي بعديه بقى سؤال صغير كده بيقول ايه؟ يا ريت تقول لي ما دام المجالات موجوده ومره بوزيتيف ومره نيجاتيف وي اي وجي والكلام الجميل ده، يبقى اكيد في نقط ممكن عندها المجال يبقى زيرو. فين بقى النقطه الحلوه دي او النقاط الجميله دي؟ فين عند دي عند طيب صح. بس السؤال بتاعي يا شباب هو انا هفكر ازاي؟ هفكر ازاي؟ نعم؟ فاضل؟ لا هقول الاثنين في اتجاه جي بس دي في سالب دي. يعني ايه بقى؟ يعني دي في سالب جي ودي في جي بس دي في اتجاه ودي في اتجاه. وبعدين؟ ونفس النقطة. ما ايه عايز افكر معاك يا شباب ايه؟ نفكر. باشمهندس قال الكلام ده كله كلام صح بس انا عايزه عشان ايه تسمعوه كلكم.
اللي حصل معايا عشان 2 فيكتور يكنسل، مش المجال الكهربائي ده فيكتور، عشان 2 فيكتور يكنسلوا بعض يبقى لازم تتوفر كام شرط؟ برافو 3. ايه ال3 بقى؟ ها؟ رقم 1 يكونوا على نفس خط العقل، صح؟ يعني لو مجال كده ومجال كده استحاله يكنسلوا بعض، ده ايه مبدئيا كده؟ حد عنده اعتراض؟ يبقى رقم 1 يبقى لازم يكونوا هما الاثنين ايه؟ عكس بعضيهم. يبقى انا من الاول كده قلت ايه؟ استحاله يكون يمين واستحاله يكون شمال، عشان المجال ده طالع كده يبقى الثاني يا اما نازل يا اما طالع في نفس الاتجاه، صح ولا لا؟ يبقى رقم 1 بتخلي لي الدنيا كلها الدنيا كلها ايه؟ بتكنسلها لخط واحد بس. لازم يكونوا على خط العقل. رقم 2 الشرط اللي وراه، ترتيب الشروط ده مهم قوي. الشرط اللي وراه يكونوا ايه؟ ها؟ عكس بعضيهم. حلو؟ لو اتوفر الكلام ده كله ابص للشرط الثالث، اساويهم فين؟ في المقدار. خلاص؟ يبقى يا شباب ارجوك الغلطه الكبيره جدا ان الناس على طول اهو اول حاجه عشان يعكسوا بعض لازم يكون ايكوال، يروح مساوي لي ده بده ويطلع رقم. الرقم ده ممكن يكون في منطقه هم مش عكس بعضيهم فمش هيكنسلوا بعض. يبقى الكلام بتاعي ايه؟ كله غلط. يبقى الكلام الترتيب بتاعي صح في الاول، لازم يكون على نفس خط العمل، الاين على نفس اللاين. رقم 2 يكونوا اوبوزيت دايركشن، عكس بعضهم في اتجاه، وبعد كده لازم يكون ايه؟ كمان ايكوال عشان يتحقق الشرط. جميل؟ يبقى احنا في بدايه المساله عشان افكر الكلام ده عايز امشي خطوه واحده، ايه؟ خطوه واحده. وعشان المساله ما تبص مني قلت ارسمها لك تاني كده ونشتغل مع بعض بالراحه. كان المساله دي ما بناخدهاش بالشبه، ها؟ سيجما 2 كده وادي السيجما 1 بالمنظر ده كده. سيب القلم رفلي كده مع نفسك كده، سكتش كده بسرعه هتشوف الدنيا ماشيه ازاي. المجال الكهربي اللي جاي من سيجما 1 ده بوزيتيف، يبقى المجال الكهربي خارج لفوق بوزيتيف كده وخارج لتحت بوزيتيف كده. مظبوط؟ المجال الكهربي اللي جاي من الكوره اخباره ايه؟ الكوره بتاعتي بوزيتيف بس دي حاجه جوه بزيرو، صح؟ المجال الكهربي بتاع الكوره جواها بزيرو، براها دي بوزيتيف يبقى المجال خارج كده، ودي بوزيتيف يبقى المجال برضه خارج منها الدايركشن بتاعه كده. حد عنده على ترتيب مشكله في اتجاهات الاسهم دي؟ الكره لوحديها المجال بتاعها بصفر، خارج لفوق وخارج لتحت. المجال بتاع البلين خارج لفوق وخارج لتحت. جميل؟ نبص مع بعض فين الاماكن اللي ممكن، خلي بالك، اللي ممكن يكنسلوا بعض، مش اكيد. تحت الكورة. اول حاجه النقطه دي او المكان ده استحاله. الحته دي واحده بقيمه واحده مش بقيمه يبقى استحاله يكنسلوا بعض. تحت خالص مع بعضهم يبقى استحاله. الحته اللي ممكن هنا نكتب جنبيها يا شباب ممكن مش اكيد. صح؟ اي حته غير الحته اللي انا بقول عليها دي بين الكوره وبين السطح، اي حاجه ثانيه يبقى ايه؟ اكيد لا، اكيد مش ممكن تكنسل. هنا بس اللي ممكن يكنسل. خلصت يبقى انا عرفت ايه؟ فين المنطقه ان الريجن اللي بيحصل ده ايه؟ ان ممكن يكنسلوا بعض. ناقص تجيب بالظبط هي فين بالظبط؟ جميل، انت قلت لي ايه؟ في الحته الحلوه دي بكام بالظبط؟ يلا يا ريس هيكنسلوا بعض بقى نعمل ايه بقى؟ عشان نكنسل يبقى نقول ان اي بتاعت السفير كماجنتيود ده بيساوي اي بتاعت البلين كماجنتيود. صح؟ مظبوط يا شباب؟ طيب الاي بتاعت البلين بكام؟ ها؟ سيجما 1 على 2 ابسلون. بتاعت السفير براها بكام؟ بسيجما 2 ار سكوير على ابسلون ار سمول سكوير. مين عنده مشكله في الكلام ده يقول عليه يا شباب؟ مش انت عملت كده؟ انت قلت لي المنطقتين دول يكنسلوا بعض، عشان يكنسلوا بعض في الاخر لازم يكون ايه؟ ايكوال الماجنتيود، متساويين في المقدار. جبت المقدار ده والمقدار ده وساويتهم بالظبط عشان اجيب الار بالظبط بكام. حد عنده اعتراض؟ طب ده المساله في الرياضه سهله جدا. ليه يا ريس؟ صح معايا. ادي الابسلون كنسلت مع الابسلون دي. يطلع معاك ايه؟ يطلع معايا ار سكوير، ركز ها؟ سيجما 2 ار كابيتال سكوير على سيجما 1. صح؟ في 2 في النص. في 2 سيجما. 2 سيجما. ركزوا يا شباب اهي. 2 سيجما 2 ار سكوير بيساوي سيجما 1 في ار 1 سكوير. المساله دي يا شباب كوادراتيك ايكويشن او معادله البعيد ليها كام حل؟ حلين، صح؟ انا عارف في واحد بص وواحد نجم. مش ده طول يبقى ده حل واحد.
سكوير يعني نص قطر يعني اني هوا انا بتكلم ان هي ليها حلين. حلو. هل يا ترى الحلين هيطلعوا هما الاثنين اكسبتبل، يعني الاثنين ممكن يقبلوا؟ هما الاثنين مرفوضين؟ واحد مرفوض واحد حلو؟ ممكن كل حاجه. حلو. ايه الكونديشن اللي في الاخر يا شباب؟ حل الصح في الاخر يبقى ايه يا شباب؟ لازم يحقق الكونديشن اللي انت عمال تغني عليه من الصبح، ولازم يكون هنا، صح ولا لا؟ يبقى الحل الصح بتاعي لازم يكون فين؟ ان لازم ار ماست بي ار تبقى اكبر من ار كابيتال واصغر من دي. صح ولا غلط؟ بالظبط. يعني ممكن الحلين يترفضوا، ممكن الحلين يبقوا غلط، طلعت لي ار بعيده قوي، خلاص دخلت في المنطقه الثانيه يبقى باظت، صح ولا لا؟ يبقى يا شباب مش معناه ان لازم يطلع عندي حل واحد صح وواحد غلط، او يطلع الحلين صح او يطلع اي حاجه. ممكن يطلع حلين صح، ممكن يطلع ايه؟ واحد صح وواحد غلط، ممكن ما يطلعش حل ينفع خالص. المهم في الاخر الحل الصح لازم يكون ايه؟ يترجم الكلام اللي انا قلته اللي هو كلمه ايه؟ فوق وتحت وبين البنين والكلام ده كله عباره عن ايه؟ هنا البنين. ماشي يا شباب؟ المساله مش صعبه، بس المساله لسه فيها ايه؟ فيها شغل، فمحتاج ان انا اكون مذاكر قبل ما اجي المحاضره. انما هي سهله جدا، ما عملناش فيها اي حاجه غير ايه؟ حطينا حاجتين بيعملوا مجال كهربي، درسنا ده ودرسنا ده. عايز تقول حاجه؟ قول. انت بعضك يطلع حلين صح؟ لا مش في المساله دي، في مساله ثانيه. حلو. يا باشمهندس بيسال معانا ازاي يطلع حلين صح؟ الحقيقه المساله دي ما ينفعش يطلع حلين صح، يطلع حل واحد. انما في مسائل ثانيه اللي ممكن تيجي باي حته ثانيه، يجي مساله فيها شرطه حجميه. بدل مش كوره شرطه صحيه بشرطه حجميه. هتعيد نفس المساله بس الارقام مختلفه، صح؟ والعلاقات مختلفه. المسائل عشان كده بقول لك من اول السنه او من اول السمستر ما بتاخدش حاجه بالشبه. يعني لو الشرطه دي كانت سالبه، كانت المناطق اللي ممكن يكنسل عندها فين؟ تحت خالص وفوق خالص وحاجات زي كده، يبقى في اكثر من منطقه. انما المساله دي بس بالطريقه دي بس طلع يكنسل فين؟ في المنطقه اللي كده. اي حاجه ثانيه يبقى لازم ادرسها من الاول، عشان كده ما بتحفظش حاجه شاطر. قول. عندي سؤال. لا يا شباب، سيجما 1 على 2 ابسلون نود ده ما بثبتهاش غير لما يقول لي اثبتها، وفي الميد تيرم مفيش اثباتات. انما بقى الكوره لا، ده مش اثباتات، دي حل المساله. كل مره المساله ممكن تختلف، بدليل ان المساله دي غير الاكزامبل نمبر 1 اللي درسناه المره اللي فاتت. المره اللي فاتت كان مديني كيو، المره دي مديني سيجما، المره مديني شحنه حجميه، شحنه سطحيه مش اي. يبقى دي ايه؟ اكزامبل ما بتتحفظش. قول. الكوره دي حضرتك قلت انها مش موصله، لو هي كوره لو موصله مش هتفرق حاجه برضه. طب ازاي هيبقى كده عند ايه في لو موصله ايه؟ قشره بس. لا مش هتنفع لا سوري انا اسف. مش هينفع عندك بس هي بكل بساطه الكوره ديت قشره. المجال جوه الكوره الموصله يبقى ليه كل. بس مش عارف يا ريس. رجع الاكزام اللي فات السنه رقم 7. المجال جوه خالص بزيرو ولا مش بزيرو؟ لا عشان جواها فراغ من جواها. ايوه ما دي من جواها ده سطح. انا بحسب دي كوره. لا انا قلت سطح من الاول، سطح كوره. انا اسف ممكن ما وضحتهاش. سطح كوره حتى قلت لك مش قلنا سطحيه كذا. ما دام سطحيه يبقى معناه ايه؟ على السطح. يا شباب تمام. حد عايز مساله ثانيه؟ فاحنا عايزين ايه؟ ايه بقى مساله ثانيه؟ يلا ريس.
يعني بيقول لي انا عندي حجم كروي او قشره كرويه مشحونه بشحنه حجميه. يعني ايه؟ يعني في شحنه حجميه موجوده بالار والدبل ار. جميل. وبيقول لي في شحنه نقطيه او بوينت شارج اسمها كيو 2 بره الكور. مطلوب مني ايه يا شباب؟ مطلوب مني عايز اجيب المجال الكهربي عند نقطه A وB وC. نعمل ايه؟ هجيب المجال لا من ده ده الصدر لوحده. الصدر برضه. هجيب المجال من ده لوحده وده لوحده. صح؟ ماشي هنعمل ايه بقى؟ هجيب المجال من الشحنه لوحدها والمجال من ده. عايز اسمع. اوكي. قول هتقول حاجه؟ ماشي يا شباب هنعمل ايه بقى؟ اللي حصل معانا يا شباب ان غلطه الناس كلها تاني ان يدخل نعم ما ينفعش يا ريس تسال السؤال ده ليه؟ لان في شحنه حجميه زي الموصل. صح؟ عشان انا قلت الشحنه الموصل يا شباب بيبقى على السطح بس. لما يديني شحنه حجميه يبقى مش موصل خالص. مين اللي كان بيسال؟ في حد كان بيسال الاجابه وصلت. يا شباب لما بيقول لك موصل بيقول لك صراحه انه موصل. وتاني حاجه لما اديك شحنه حجميه يبقى استحاله يكون ايه؟ موصل. تمام يا شباب. مسائل ثانيه يا شباب. غلطه كبيره جدا او الفيتال ميستيك بتاعتي وانا شغال في حاجه زي كده ان انا اعمل ايه؟ اشتغل بجو السيرفيس على طول. غلط. ليه؟ لان المنظر ده مش سيمتري مش متماسك. صح ولا لا؟ جميل. يبقى تعمل ايه؟ هقسم المساله جزئين. جزء ازاي؟ جزء اشتغل في ده لوحده واشتغل عليه. والجزء الثاني اشتغل بمين؟ بالبوينت شارج. تمام يا شباب؟ غير كده يبقى غلط. تمام؟ حد عنده اضطراب؟ طيب انا هحل حاجه واحده منهم بس ولا اثنين وانت تكمل. يعني ايه يا ريس؟ يعني اصلا لو جيت اشتغلت تتجوز بس هتطلع كل الحلول بتاعتك غلط. لان الكيو مش هيبقى لها اي قصه في الحكايه. جميل. حتى لو كانت النقطه دي لو جيت خدت جو السيرفس كده ينفع؟ زي توزيع الشحنه غير متماسك. ما ينفعش خالص. حتى يطلعك ارقام كلها غلط. ليه؟ يعني هل يا ترى الشحنه كيو 2 دي متماسكه على السيرفس ولا لا؟ مش متماسكه. يبقى ما ينفعش تطبق جوز كده. ده غلط. اتفقت يا شباب معاك ولا لا؟ شكل مش متماسك بتاعك متماسك يبقى ده الحالات بس اللي درستها. غير كده ما ينفعش. ايه اللي ممكن افكر فيه؟ اقسم المساله لجزئين. يعني ايه؟ يعني لما اجي اتكلم على الاي بتاعت نقطه ايه هقول اي بتاعت ايه اللي جايه من الشحنه النقطيه بلس اي بتاعت نقطه ايه اللي جايه من ايه؟ من السطح المشحون او من القشره. تمام؟ القشره لو احنا عايزين نفتكرها مع بعض، تيجي نفتكرها مع بعض تاني. ادي كده يا شباب، لو عندي قشره بالمنظر ده كده، ادي رو موجوده هنا. جوه يا شباب، سيب القلم، المساله دي واخدناها بالظبط. جوه يا شباب لو عملت سطح جوز كده، الشحنات اللي جوه بكام؟ زيرو. يبقى اي بتاعت القشره بتساوي زيرو لو كانت الار اصغر من الار كام. صح؟ تمام. طيب على طول بقى معايا، لو كان سطح جوز اللي لونه ازرق ده هنا، ادي ار، الاي مضروبه في 4 باي ار سكوير بيساوي مجموع الشحنه اللي جوه على اكس نون. صح ولا لا؟ بكام يا شباب الشحنه اللي جوه؟ سيجما في الحجم المشحون. سيجما هو يا ريس. رو في الحجم المشحون. صح ولا لا؟ فين الحجم المشحون اللي هنا؟ اللي موجود هنا بس. صح؟ تاني يا شباب، هتكتب طبعا جو السيرفس وتقعد تعيش حياتك واحده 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 لغايه ما توصل. الطرف الشمال بيبقى اي مضروب في مساحه سطح جوز 4 باي ار سكوير. الطرف اليمين الشحنه اللي جوه جو السيرفس. جو السيرفس ما فيهوش غير الحته الزرقاء دي بس، اللي بين الكره الزرقاء اللي انا راسمها والكره السوداء اللي هو السطح الداخلي بتاع القشره. يبقى رو في الحجم اللي بره 4 اوفر 3 باي ار كيوب ماينس 4 اوفر 3 باي ار سكوير ار كيوب سمول. صح ولا لا؟ السطح الازرق ماينس سطح اسود. السطح الازرق الريديوس بتاعه ار سمول، السطح الاسود اللي جوه ار كابيتال. مظبوط يا شباب؟ اللي ما ركزش يركز في اللي بعديه. لو عايز اجيب جو السيرفس بره اعمل جو السيرفس بره خالص. بتعمل ايه؟ ويطلع معايا في النقطه ديت لما تكون ار اكبر من ار من دبل ار يبقى التكامل اعملها بالراحه اي ضد دي ايه ايكوال سيجما كيو انسايد اوفر اي ابسولوت. يعني اي مضروبه في جو السيرفس 4 باي ار سكويرد ايكوال. الجوز الاحمر ده يا شباب،
الجوس الاحمر ده اللي بره في شحنه قد ايه؟ كل الشحنه السوداء دي جواه. مظبوط؟ بعد كده مفيش شحنه، قبل كده مفيش شحنه. يبقى يطلع معايا رو في الفوليوم بتاع 2 ماينس الفوليوم بتاع 1. يعني يطلع في الاخر رو تايمز 4 اوفر 3 باي ار دبل ار، خدت بالك معايا؟ دبل ار كيوب ماينس 4 اوفر 3 باي ار كيوب على ابسلون. وعيش حياتك بقى في الترسانة. مين عنده مشكله؟ شباب الكلام ده مش بنحفظ المناظر ما تطلع زي ما تطلع. انت بتمشي بعد واحده الشحنه اللي جوه بكام واقسمها على ابسلون، الشحنه اللي بره كام؟ يطلع اكسبريشن كبير اكسبريشن صغير بكتبه زي ما هو. السؤال بقى لما اجي عند نقطه ايه؟ اكتب ايه بقى يا شباب؟ الشحنه النقطيه دي هتجيب مجال كده شكله ايه؟ اخباره ايه؟ ها؟ خارج منها صح؟ مظبوط كده ولا لا؟ الاي بتاع البوينت تشارج او الشحنه النقطيه بتساوي كام بقى يا ريس؟ يو على 4 باي ابسلون نوت. اوه ايه الغلطه بقى؟ ار سكوير متجه اسمه بتاع يعني. شباب بس بالراحه كده بقى معايا كده وركز معايا عشان ايه؟ انا عندنا دلوقتي غلطه عايزين نكتشفها. حلو. اللي حصل معايا يا شباب تاني، سيب القلم وركز معايا، ركز معايا بس. اللي حصل معايا تاني المساله بسرعه اللي مش مركز او المندهش او المسؤول. اللي حصل معايا كالتالي ان انا عندي حجم كروي مشحون وعندي بوينت تشارج. ابتديت اخش المساله، انا فاكر جاوس كويس قوي، قال لي جاوس ما ينفعش يطبق تبقى اشكال متماثله تماما، يبقى المساله دي ما تنفعش. بس قلت ايه؟ طب ما افكر فيها واحده واحده. قلت انا عندي برنسبل او معلومه او قاعده مهمه جدا اسمها السوبر بوزيشن او الايه؟ مبدا اضافه المجال الكهربائي. قلت اقسم المساله جزئين. المنظر ده جميل جدا يشتغل او نقدر نطبق عليه جوس. والمنظر اللي على الشمال احلى، ده اول حاجه درسناها اللي هي بتاعت كولومز لو او قانون كولوم. قلت ايه يا ريس؟ قلت مسكت الشكل اليمين فجبت جوه وفي النص وبره طبقت جوز 3 مرات. ازاي؟ اي في مساحه سطح جوز اللي برسمه بيساوي مجموع الشحنه اللي جوه بصفر. جوه ما كانش فيه شحنات يبقى بزيرو. لما يكون جوه الحجم المشحون يبقى الشحنه بيساوي كام؟ رو في الحجم المشحون اللي محصور من جو السيرفس ومن السطح الداخلي. لما كنت بره كان الحجم بيساوي المشحون فين؟ كل الحجم المشحون اللي هو من اول الاسود لغايه الاسود. جبت بنقط واشكال غريبه ومناظر الاكسبريشن غاليه. تمام؟ جيت احل الجزء الشمال. الشمال عباره عن قانون كولوم كيو 2 على 4 باي ابسلون نوت ار سكوير. جيت قلت لك لا ده انا كده بقرر او عندي مشكله صغيره لازم احلها. ايه بقى يا ريس؟ قول. ممكن بقى نعمل ماينس اتجاه يعني بين لا سيبك من الاتجاه بعدين. الار مالها؟ هنا الار بتاعتي هنا غير هنا بالظبط. عارف مشكلتك ايه؟ انك سميت حاجتين بنفس الاسم. انت قلت لي الار اللي انت بتتكلم عليها الار دي ايه منين؟ من السنتر بتاع الكور صح ولا لا؟ والار الثاني ده ايه منين؟ من عند الشحن صح ولا لا؟ اكيد منطقتين مختلفتين ما تسموهمش بنفس الايه؟ الار صح؟ مظبوط كده يا شباب؟ حد عنده اعتراض؟ بس يبقى الصح بتاعي كنت اكتب ايه؟ اكتب ايه بدل الار دي بقى يا شباب؟ ار بتاعت الشحن ار بي ولا ار حاجه؟ بكام دي بقى يا شباب؟ 3 ار لا يا ريس ار بلس 3 ار. انا قصدي على ايه؟ يا شباب لو النقطه دي اسمها ار مش يبقى بعد دي عن دي بيساوي الار بلس 3 ار ولا لا؟ لو النقطه سي ار بتاعتها مش بلس 3 ار ولا لا؟ عند نقطه ايه كان بزيرو؟ يبقى 0 بلس 3 ار صح ولا لا؟ نكمل المثال عادي مفيش حاجه. تمام كده يا شباب؟ حد عنده اعتراض؟ اخر مثال. كله ايه؟ الحجم كله ايه؟ ماشي بقى اخر مساله بسرعه. انا بس دي هعيش معاك. هعمل سلك طوله سلك طويل كله مشحون بشحنه موجبه وسلك تاني مشحون بشحنه سالبه. والاتجاهين انا عارف ان هيبقى عندي الاتجاه، يعني هجيب الاتجاه من على الرسم اللي هيتلاشى واللي
تعمل سلكين طوال قوي بس ده لوحده وده لوحده، اه وعارف ان المجال اللي فوق هو قد المجال اللي تحت، فهيبقى نص المجال، هيتبقى الاتجاه ده في الاخر خالص. يعني انت هتشتغل بجوز ولا هتشتغل بجوز؟ هشتغل بجوز، بس يعني هجيب سلك مشحون بشحنه بوستيف من وبعدين تجمعهم على الاثنين على بعضهم ولا تعمل ايه؟ هقسم على الاثنين لما اجيب من السلك الواحد من ده ودوت واشوف الاتجاه فين على الرسمه هنا. على ايه ساعه الكونسبت ده؟ الاخر كان بيتكلم جوز، هتعمل جوز سلك صح؟ طيب هتعمل ايه؟ نص فوق ونص تحت زي بالظبط صح؟ طيب النص اللي فوق يبقى ايه؟ ال اللي تحت ال صح؟ اللي ربط ال والثاني ايه والماينس؟ ماينس يكنسلوا بعض ايه؟ زيرو. لو هحط دي بسي زيرو وانا هحط زيرو معايا اشتغل بجوز. مش بجوز ليه؟ مش هتشتغل بجوز ليه؟ مفيش تماثل. طيب طيب يا شباب دايما الشباب الناس بتحب تشتغل بجوز، بس الحقيقه الجوز مشكلته ان هو ايه يعني ايه غلس شويه، ما ينفعش يشتغل في حالته الخاصه. المساله دي ما تنفعش تشتغل بجوز. المساله دي يا شباب سلك نهائي جميل ورمضه جميل، بس نص اللي فوق غير النص اللي تحت. حتى لو فرق اشاره ما بقاش ايه، بقى في جزء من التماسك بس مش متماسك تماما. انا يا شباب لما بقول لك جوز يبقى ما فيش غير الثلاثه اكزامبلز قدام بالظبط. كوره اسطوانه لا نهائيه مشحونه بشحنه منتظمه، سطح لا نهائي مشحون بشحنه منتظمه. غير كده ما ينفعش. شوف بقى غير كده ما ينفعش. تقسم مسالتك تقسمها ما تنفعش خالص، يبقى ما ينفعش انسى. المساله دي لو قسمتها نصين، واحد يقول لك كده المنظر مش هيشتغل، نقسمها نصين، ده بقى لا نهائي، ده من اول هنا لغايه ما لا نهائي، بس اخره معروف صح ولا لا؟ يبقى ما ينفعش جوز. تمام كده؟ حلو كده يا شباب؟ هو المساله طبعا مش هقول لك خلي بالك دي بتاع الجوز مش جوز. فايه اللي هيحصل؟ جزء او في نوع من التماسك، فهناخد عنصرين. الشحنه دي يا شباب هتعمل مجال كهربي خارج بالمنظر ده كده، يبقى دي اي. والشحنه دي دلتا واي تعمل مجال داخل عليها بالمنظر ده كده، يبقى دي اي. الارتفاع ده اسمه واي وده واي اي حاجه، يبقى يحصل معاك ايه؟ هنعمل ريزوليوشن. الانجل دي سيتا، فدي تبقى سيتا زيها ودي سيتا زيها. طبعا عشان الناس فاكره ان انا خدت حاجات زي كده صح؟ كده بسرعه يا شباب. طب يا شباب مش هناخد مثال عشان ايه يمشي بقى. ايه اللي حصل او اللي مش حصل؟ المهم اللي حصل معايا يقول لي انا عندي مكعب. جميل. مكعب ماله؟ مشحون بشحنه حجميه رو كولوم بالمتر كيوب. يقول لي في كوره في نفس مركز المكعب. جميل. يقول لي هات الفيض الكهربي اللي خارج من الكوره دي في حالتين. لو الكوره نص قطرها ال اوفر 2 ولو الكوره نص قطرها كام ال كام. كده خلصت. تاني يا شباب اللي حصل معانا مكعب اهو، ده مكعب حد شايفه تمام كده مشحون. طيب كل الحجم بتاع المكعب مشحون، شحنه حجميه قد ايه؟ مكتوب رو كولوم بالمتر كيوب. مفيش مشكله. يقول لي اوجد الفيض الكهربي الكوره موجوده في نفس السنتر بتاع المكعب بالظبط، بس بيقول لي الكوره مره نص قطرها ال على 2 والكوره مره نص قطرها ال. هنستخدم قانون جاوس نفسه. قانون جاوس نفسه اللي هو بيقول ايه بقى؟ اللي هو الشحنه اللي جوه على اسم بس. حتى عنده اعتراض الكلام ده؟ خلي بالك من حاجه يا شباب، ده في تخاريف الحاجات جامده قوي. الناس ما بتبقاش مقتنعه ان المساله تبقى سهله.
هو طلب منك المجال؟ ما طلبوش. ما تعرفش تجيبه اساسا. حلو؟ يعني انت المجال ما تعرفش تجيبه. شكل مش متماسك من قصه كبيره جدا. اصلا ما طلبوش منك. كونك تجيبه بتتهرب اساسا. حلو؟ الفيض المفروض لما درسناه قبل المجال لانه سهل جدا. تمام؟ ركز معايا، انا ما طلبش مني المجال، طلب مني ايه؟ اول حاله يا شباب ركز معايا، مش ال اوفر 2 ده معناه ان الكوره يا دوبك لامسه المكعب كده ولا لا؟ اللي على تم يمين وشمال وفوق وتحت، يعني ايه؟ الكوره متوصله جوه المكعب، صح؟ طيب انا عايز اجيب الفيض بتاع دي، مش ده جسم مغلق ولا مش مغلق يا شباب؟ مغلق صح؟ مش الكوره دي حاجه مقفوله ولا لا؟ طيب يبقى الفيض بتاعتها عباره عن ايه؟ الشحنه اللي جواها على الكرة الحمراء دي فيها شحنة قد ايه يا شباب؟ حجمها في الروح، صح ولا لا؟ مظبوط يا شباب ولا لا؟ حجمها في الروح، تمام؟ يعني تبقى عبارة عن روح مضروبة في 4 على 3 باي ار كيوب على ابسلون. مين عنده مشكلة؟ بس خلصت. هو طلب الفيض ما طلبش المجال. المجال اللي الناس كتير قوي بتحاول تحسبه بيطلع غلط. لان انت عمرك شفت تعرف تجيب المجال بتاع المكعب؟ ما ينفعش. فبالتالي مش ممكن. تمام؟ الحاله الثانيه بيقول لي ايه؟ الحاله الثانيه بيقول لي انا الكوره بتاعتي المره دي كبيره قوي. يعني ايه الكوره بره خالص؟ يعني الكوره بتاعتي المره دي كده. حلو؟ مش دي برضه الكوره السوداء الكبيره، مش ده جسم مغلق ولا لا؟ وانا عندك الفيض لازم تكون حاجه، كل حاجه بتكتبها في دماغك. الفيض عندي بيتجاب ايه؟ بطريقتين. حاجه للجسم المغلق اللي هو جوز مجموع الشحنات على عكس النود، وحاجه ثانيه للاسطح المفتوحه اللي هي ايه؟ اعمل الاي دوت اي. جميل؟ الكوره دي مغلق، يبقى جسم برضه مغلق، يبقى عباره عن الفاي بتاعتها عباره عن ايه؟ نفس القصه سيجما كيو ان على اكس نود. المره دي لا مش الكوره مشحونه، ده المكعب بس اللي مشحون، صح ولا لا؟ يبقى الحكايه دي عباره عن ايه؟ رو في حجم المكعب اللي هو ال كيو على اكس. خلاص مظبوط يا شباب. في حد عنده يا شباب على شقاقه الكهربيه لو انت ماشي بالسمبل كده هو عايز الخيط ده جسم مغلق، يبقى القانون بتاعه تطلعه على طول سيجما كيو ان على ابسلون. عملت الحاله دي، انت اللي قلت في الحاله الاولانيه الكوره بقى كلها مشحونه يبقى حجمها، في الحاله الثانيه يبقى المكعب المشحون بس. ماشي يا شباب؟ صوت تمام يا شباب. انت لو ذاكرت هتجيب نور مارك يا شباب او تعدي في السوق. شو ده؟ السلام عليكم. هو الامتحان كام مساله؟